السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. azul fellawen، تحية كبيرة لكم الكل. معاكم لطفي double canon. d'abord اسمحوا لي على qualité تاع الفيديو، راني نسجل بال webcam. d'habitude نسجل بالكاميرا، بصح المرة دي يا جماعة ما قدرتش نحمل، خلاص قلبي راح يتقطع، لأنه قريت واحد l'article في le site تاع TSA. ما قدرتش، والله ما قدرت نصبر اخاوتي. تسمى en tant qu'Algérien ما قدرتش نحكمها، قلت نحط نشعل l'ordinateur ونهدر باش l'information تروح في اقرب وقت. هذه رسالة اللي jamais درتها، ولكن اول خطره نديرها لواحد الطفلة اسمها كنزه وصلاح ولا كنزه وصالح، اسمحي لي على الاسم. هذه يا جماعة كنزه في عمرها 17 سنه، صاحبه اعلى معدل في البكالوريا. دات عن بالكم قداه؟ 19.7، ياه، على 20، يا قريب 20 على 20. يعني أعلى مرتب مش في الجزائر، في تاريخ الجزائر jamais واحد جزائري دا المعدل هذا. طموحاتها وش هي؟ حابة تقرا biomécanique، spécialité نادرة جدا، ما كانش في بلادنا، كاينة في كندا. Bien sûr باش تروح تقرا، اللي هي طفله من عائلة متواضعه، كلش لازم لها une prise en charge، لازم لها une bourse à l'étranger، ce qui est normal. كاي يعني انسان طالب علم ماذا به يكمل ي avancer في ال challenge هذا تاع la science. للاسف للاسف، كما قريت في الجريده، في المقال تاع ال TSA اللي c'est une source fiable، قالت لك مسكينه هي خيبه امل، لانه وزارة التعليم العالي رفضت، وبن غبريت قالت لها لا، خاطر انتم les Algériens كي تروحوا ما توليوش. ما هدرش مع سلال، قالت لك سلال البروتوكول ما خلاوناش نهضروا معاه، جا وراح، لا علينا. المهم خيبوا لها الامل. دركا راحت ماركات في بوليتكنيك تاع الحراش، الناس اللي يعرفوها، وما عم بالهاش حتى واش دير في المستقبل. حدير 2 années de préparation وبعديك ما عم بالهمش مساكن. يعني والله انا ك ancien étudiant قلبي تقطع يا اختي. 19.7، اعلى مرتب في التاريخ الجزائر، ومازال يعني اني نهدرها ونغلي من الداخل. شوف يا اختي، خلينا من الحكومة وخلينا من الدولة وخلينا تسمى نخلي la vidéo نظيفه. انايا لما نقولوا نتحمل مسؤولية ونقول لك يا اختي، شوفي، انوي برك، اذا حابة تقراي la spécialité تاعك la biomécanique في كندا، يا اختي انوي برك وقولي لنا وبلغينا برك. باذن الله، باذن الله ما كان حتى جزائري فوق هاد الارض ما يوقفش معاك. ما كان حتى كبير ولا صغير، داخل ولا خارج الوطن، في l'Algérie ولا في فرنسا ولا في l'Angleterre ولا في كندا ولا في الامريكان، ما يوقفش معاك، ما كانش منها. وكلهم راح يوقفوا معاك وقفه اللي jamais شفتها في حياتك و jamais شافها الجزائري في حياته، لانك انت راكي شرف للجزائر، راكي شرف لينا en tant qu'Algériens. حنا ما نخليوكش اذا كنت حابه، bien sûr حنا ما نفرسيوكش، واذا كانوا والديك راضيين عليك وقابلين. انوي بركة يا اختي، غير قولي برك هي هاني حابة وتصلي بينا برك ودرك تشوفي. انوي بركة يا اختي، دوك تشوفي الجزائريين وش كيفاه خاوه، كيفاه يوقفوا معاك. قولي برك راني انا نتحمل مسؤوليه. déjà صحابي باك اللي نعرفهم في كندا، les professeurs و les chercheurs و les médecins والجمعيات اللي نعرفهم، هذوك يكفيو، فما بالك كنت تولي قضية وطنيه، لانك يا اختي صاي راك رمز من رموز الجزائري الفحل. voilà، والحمد لله، ان شاء الله يا ربي يصلح والديك اللي ربوك احسن تربيه واللي وصلوك لهذا الشيء بالتوفيق من عند ربي سبحانه. donc راكي شرف لينا، ماهيش قضية صداقه مسكينه عاونوها، لا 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 لا، c'est un honneur، شرف لينا وواجب. و en tant que جزائري ما نخليش élite كيما هادي، ما نخليش نجم كيما هذا يطفيوه بالبيروقراطيه. خلينا من الحكومه، ما يطفيوها سيدي برك معليش. لا يا اختي، انوي برك، والله قلبي راهو يغلي، فهمتي؟ راكي كيما اختي، راكي 17 سنه، تسمى راكي يعني انوي بركة يا اختي، وما كانش جزائري يسمع القضية تاعك وما يغليش. انت قولي بركة والله راني حابة نروح biomécanique. الامور الادارية اصحابنا في كندا متخصصين في هذا الشيء. الصوارد والمشاكل هذيك ما تخميش، ما تخم، انوي برك انت، انوي يا اختي، غير قولي بركة وتفهمي مع والديك يرضاو عليك، يقول لك يا بنتي روحي اقراي ولا روحي اتصلي بينا بركه. وربما بالك تعطيها ça parce que c'est des journalistes مثلا infiltrés partout، يقدروا يوصلوا لك ال message. انا ما نعرف لا page فيسبوك، لا نعرف لا باليش وهرانيه ولا جزيريه ولا عنابيه، والله ما عن بالي. مش حاب نقول لك كاخ، يعني كاخوك، راني كيما خوك، فهمت؟ انوي بركة يا اختي، والله الجزائريين وكل يحطوك فوق راسهم، فهمت؟ وماهيش صدقه، خلاص راه واجب. قولي بركه، والله يا جماعة وقفوا معايا باش نروح نقرا biomécanique، هاد la spécialité برك. هذه والحمد لله، يعني والله تسنى لازم نفاجئها قلبي. الحمد لله انك ما تلاقيتيش سلال وقلتي له حاب نقرا biomécanique. مسكين، مش حابة تحبسي له زوز خلايا اللي يمشيو في راسه. مسكين، وين يعرف هو biomécanique؟ عنده خليه تعرف البرويطه والمرميطه، وعنده خليه تاع les couches bébé. bref يا اختي، الله يوفقك ان شاء الله. واذا يعني الله غالب والديك ما حبوش، معليش، ربي يسهل لك وما تفشليش خلاص. ولو انه اني قريت انا في الجامعة ونعرفهم الجامعة تاعنا، مع كل احتراماتي للمعلمين، وانما المشاكل و le manque de moyens هو اللي خلى المستوى هذاك يتحلتم. mais راني نزيد نقولها لك، وصلوا لها جماعة الهضره، صحاباتها ولا صحابها ولا la famille تاعها ولا les journalistes، راهو ما كانش جزائري، سواء صحفي، سواء joueur، سواء فنان، سواء مواطن بسيط، سواء زوالي، سواء حراق في الغرب، يعني ما يوقفش معك. والله راكي شرف لينا ونتشرفوا ان تعطينا الفرصة نعاونوك. بارك الله فيك يا اختي، وان شاء الله يوصل لك ال message. والسلام عليكم، وتحية كبيرة لوالديك، تحية كبيرة كبيره، وان شاء الله يرضوا عليك ودعاوي الخير برك. السلام عليكم.